اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. سلام البنات، نتمنى تكونوا كامل لاباس ويلقاكم هذا الفيديو كامل بصحة وعافية. جيتكم اليوم البنات فيديو جديد فيه وصفة سهلة وبسيطة اقتصادية، يعني غير بكويس تاع الدجاج. البنات الايامات هذو الدجاج راهو هبط، راهو يدير 30,000. انا كنت شريت البنات زوج les cuisses كانوا جاوني ب25,000، يعني زوج كيما هذه اللي طيبت بها، وحده درت بها وحده خليتها نستغلها ندير بها حاجة واحدة اخرى. هنايا البنات راني درت الروز في الماء وشوية ملح وشوية زيت يطيب لي يعني عادي، ودرت ال cuisse تاعي، درت ال cuisse مع شوية ملح وراس الحانوت، بصله والثوم ومغرف طماطم مصبره، ومرقت عادي وحطيتها طيب لي نص طيابه البنات. ومن بعد فت هنا نوجد الخضرة تاعي. هنايا شوف كنت درت قصيت الفلفل الحلو شرائح، البصله ثاني شرائح، وكان عندي الفلفل الاحمر جبت راس ومن بعد زدت راس. البنات الفلفل الاحمر دوكا ووقته كما راكم تلاحظوا راني نقص فيه الشرائح ونقص معاهم الطماطم ثاني دوائر. درت زوج حبات طماطم. يعني البنات هذا كما نقولوا اطباق يعني سهلة، ومع الولاد راهم يقراو تما يجي وقت 12 من القراية، يعني كما نقولوا حنا سوا سوا مع الغدا يكون سخون. هنايا شوفوا البنات درت شوية ملح وندير شوية كزبر وشوية راس الحانوت والثوم مرحيه ومغرفه اللي كنت خدمتها معاكم في العوله، ونخلطوهم البنات ونخليوهم يرتاحوا يشربوا هذوك يشربوا les épices هذوك كيما نقولوا حنا يديو البنه. هنايا البنات في هذا الوقت كان الروز تاعي طاب، صفيته، جبت البلاطو اللي يدخل ال cuisinière، فرشت له papier cuisson، تقدري ديري في بلاطو تاع الزجاج ولا انا درت في هذا البلاطو، فرشت طبقه تاع الروز، حاولت اني نحلو هكا طبقه رقيقه، وبديت نحط الطماطم تاعي البنات قصيته كيما قلت لكم ادواور. هنا كلشي مداير les épices، كل الروز تاعي قلت لكم طيبته غير في الماء والملح. هذه البنات تاعي الثوم وكيما كنت تبلته معاكم. قلت لكم البنات الروز طيبته وغليته برك في الماء والملح. هذا الروز البنات تاع الميزان فقط، ولكن نوعية مليحة كي يطيب تشوفوا البنات روعه، جا يعني كيما نقولوا مفلفل، كل حبه وحدها ما تعجن ما راح ما جا، وهو غير تاع الميزان ماهوش بسمتي، يعني روز كيما نقولوا حنا en vrac عادي، بصح يعني زهر جا على حبه كيما نقولوا ما يتعجنش. هنايا البنات حطيت الفلفل تاعي الحلو، راح نحاول هكا اني نديكوري في ال plat، يعني رغم اني البنات ما قدمتش فيه، دوك تشوفوا على الاخر كيف قدمت، يعني كل واحد درت له في صحنه. هنايا درت البصله، انا البنات من عشاق البصله، نشتي نكثر البصله في الماكلة، نشتيها خاصة هكا في هذو الاطباق اللي يدخلوا لل cuisinière كي تدير تشوى نموت عليها. هنايا البنات جبت الكويسة تاعي هاي كيما تشوفوا طابت نص طياب، البطاطا تاعي ثاني طيبتها في المرقه نص طياب هي والسناريه، قصيتهم دوائر. دوكا البنات راني نزيد برك رشه تاع ملح ورشه تاع راس الحانوت باه يعطيو هذيك النكهة. ولا دوك تشوفوا البنات، شوفوا ال cuisse تاعي ما درت له ni خلطه ni والو من الفوق، تشوفوا كيفاه تحمر لي روعه. هنا المرقه اللي كانت طابت فيها ال cuisse قلت لكم ما طيبتهاش في مرقه بيضاء، طيبتها في مرقه حمراء. درت ال cuisse مع البصل والثوم وراس الحانوت وكزبر ومغرفه طماطم مصبره، مرقت وخليتها طابت لي نص طياب كيما راكم تشوفوا البنات. دوك تشوفوا الكويس هذيك كيفاه تجي محمرة. شوفوا هنايا كانت طابت لي، لحتها في الرف الوسطاني برك تاع ال cuisinière، درت لها نار متوسطه. شوفوا البنات ما درت لها ni moutarde ni زبدة، ما درت لها والو. شوفوا ما شاء الله كيفاه جات حمراء، يعني تشهي تشهي. هنا كان الفلفل تاعي تشوى، الطماطم تشوات، البصله ثاني، البطاطا والرز خضاو تحميره. نشفت هذيك la sauce اللي ضفتها. وهنايا البنات انا كيفاه ندير، درت لهم كل واحد la part تاعو في صحن هكا. شوفوا البنات هنايا اللي عندها دبشه ولا معدنوس ولا هكا القارص ولا دير من الفوق يعطي نظره. اللي هي كنت درت سلطة تاع البنات normalement الكرم، نقولوا له normalement الكرم، الكرم مع شوية طماطم برك. هنايا شوفوا البنات كيف قدمت لكم، اللي عندها دبشه ولا معدنوس ولا قارص تزيد من الفوق يعطي يعني نظره، وكيما نقولوا العينة تاكل قبل الكرش. شوفوا كيفاه جات محمرة البنات، يعني وجات طايبه البنات الزبدة، صدقوني تذوب. يعني الدجاج هذاك طايب يعني كيما نقولوا على الاخر. البطاطا الخضرة تاعي تحمرت يعني روعه. شوفوا هنايا كيفاه قدمت البنات. هنا نكونوا وصلنا لنهاية الفيديو. تهلاو في روحكم بزاف بزاف، نحبكم قد الدنيا. سلام.